ربنا لا ذنوبنا لا هدينا لا ربنا إنا ظلمنا ربي العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا سلزل زلزالها أرض من أوقالها أقال الناس ما لها أأتنا لكم أسمانا ومن يدعت من يرى ومن يدقان من يرى ومن يدعت من يرى بسم الله الرحمن الرحيم ربك والليل سجى ما ظلم وقالا والآخرة خير وأبقى ومن مآبى ولقد من الآبى وجبل الأنعام فجعلنا سال فلم أب وأما السار وأما سار ربك لأتي بسم الله الرحمن الرحيم ما القارية وما أدراك ما القارية ما الجبال كالمرجون وأمطرنا مماطر وأمطرنا مماطر وأمطرنا آمية نارا آمية ليس آمية إلا ما آمية نارا آمية بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين هذا بدء أمين ولقد الإنسان تبنين ثم بدأنا تابنين إن الذين آمنوا وعملوا أمانوا كانوا ممانوتي وليس الله تابنين sudah kota sudah asal pajak apa